كنت بقولك ايه، انا عايزه اسالك على حاجه بس ما تقوليش لماما، عشان خاطر ما تقوليش لماما، ماشي؟ انتي فتانه، انتي طنط فتانه. انا جعان قوي، جعان قوي. عندكوا ايه تاكل؟ برجر؟ يعني ايه برجر؟ انا عمري ما دقته، ماما مش بتجيب. ايه البرجر ده؟ لحمه؟ عندكوا لحمه؟ احنا عمرنا ما كان عندنا لحمه خالص. اه. طب انا شايفه في بنوته بره بنتك بتاكل حاجه كده، يعني عامله زي حاجه، دبوسه. دبوسه؟ ايه الدبوسه دي بقى؟ بتاعت ايه؟ الكائن؟ فراخ؟ بتاكلوا فراخ؟ ده عندكم لحمه وفراخ؟ احنا مش بناكل لحمه وفراخ خالص، مش عندنا. طيب انتي ممكن تجيبي لي طبق كبير قوي فيه لحمه وفيه فراخ وكده. وانا عطشان. ماما مش بتشربني حاجه خالص خالص. بصي مفيش دوري، هموت. عندكوا عصير تفاحه؟ انا نفسي اشمها، عمري مش عارفه شكلها خالص. انا التفاحه دي مره واحده بس رسمتها، وبشوفها في توم اند جيري، بس انا مش عارفه ايه التفاحه. ممكن اشوفها؟